حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وتشوفوا فيها الفيديو تاع نهار اليوم. مرحبا بكم في قناه لو موند دو هاجر. اللي راهي تتابعني لاول مره ما تنساش تضغط على زر الاعجاب وعلى زر الاشتراك باش يوصلوك كل الفيديوهات تاعي. اليوم كيما راكم تشوفوا عندي دو ساك، عندي ان ساك كبير بلوس ان ساك صغير. اليوم غادي نهضروا على الموضوع تحضير حقيبه الولاده. اللي راهي مهتمه بهذا الموضوع تابعني. اذا نبدو الاولى نقدم لكم الحقيبه تاع الام كيما راكم تشوفوا. اليوم درت لكم فيديو بدون مبالغه، اللي يخصك بدون مبالغه، يعني ما كثروا ما نقصوا. غادي نقدم لكم، درت لكم 3 بيس دو بيجاما. ها فوالا بيجاما الاولى فيها تاع لي بوطون بيان سور باش ترد على مامون، هلا ساهلين باش ما تنغبنش. هذه بيجاما. عندي ها هو السروال تاعها عريض. هذه بالنسبه للبيجاما الاولى. بون على حسب لا سيزون اللي غادي تزيد فيها لا ماما. اذا زيدت في المشتى باينه تدي بيجاما غليظه، ولا زيدت في الصيف تدي بيجاما دومي مونش كيما هذه تاني فيها لي بوطون. ها هما لي بوطون كما راكم تشوفوا خاصين بالرضاعه. ها هو السروال تاعها عريض. ها فوالا هذه تاع الصيف. خوازم بيجاما ثاني على حسب الام وشحال غادي تقعد، اللي غادي تزيد. كاين اللي يزيدوا نورمال يقعدوا غير نهار ويخرجوا، وكاين اللي يزيدوا سيزاريان يقعدوا حتى ل 3 جوغ ماكسيموم 3 جوغ. هالا 3 بياس تريكو دومي مانش ثاني فيه لي بوطون باش يجوا براتيك للرضاعه. السروال ها هو السروال، وها هو البينوار. هذا البينوار باش تستر روحها لماما. هذه بون هذه البيجاما درتها لكم تاع خريف ولا ربيع اذا كان شويه برد ولا ماشي حاميه وماشي بارده. ها هو التيسو تاعها تاع سيزون تكون شويه ما حاميه ما بارده. بالنسبه لماما اللي تزيد في المشتى اوبليجي عليها تدي 2 سراويل من هادو يكونوا مقطنين كيما راكم تشوفوا هكا، يدفوا ويزيروا على اللحم. ستادير سورتو لا ماما كي تكون نافسه الا قالها تدفي روحها. هاوالين سروال دافي وعريض ثاني تلبسه تحت السروال تاع البيجاما. عندنا ثاني بغيت نقول لكم بوغ لي سو فيتمون ديروا اما حمالات تاع الصدر ديرهم واسعين، ولا سو فيتمون التحتانيين ثاني ديرهم واسعين. باينه ما غاديش تدي غير وحده، تدي 3 بير تاع لي كولوت. عندنا بالنسبه لي مامون اللي بغاو يديروا لي بوينت يزيروا على راسهم هاي اون بوينت، هاي البوينت. سينو الا ما كانش من الناس اللي يبغوا يديروا بوينت دير غير باندانا باش تزير بها راسها. هالا هذه غير باش نعطيكم ان اكزامبل سيتو. بغيت نقول لكم ثاني نقطه على الملابس تاع الدخله والملابس اللي تروح بهم والملابس اللي تخرج بهم. مين تزيد عندنا الملابس اللي تروح بهم تبغي دير ان بينوار وتروح به كي تكون الوجع وكاع. كاين اللي كي تبغي تجي خارجه تبغي تلبس بينوار ودير تحته بيجاما غليظه ولا كيما تبغي، كل ام حره. بغيت نقول لكم ثاني بونطوف اللي تلبسها لا ماما. عندي هاد البونطوف ثاني براتيك خفيفه وكاع. هالا تاع الريش، هالا بونطوف. دروك ننتقلوا لا تروس دو تواليت. بون بور لا تروس دو تواليت ثاني غادي ندو صوالح بسيطين، ما نكثروا ما نقصوا. عندنا المشطه بيان سور لا ماما تبغي تمشط. عندنا ثاني جيل دوش لا مارك اللي تبغيها، لا مارك بريفيري. كل وحده عندها لا مارك تاعها بريفيري. انا بور موا عندي فينوس، عندي كل وحده واش تبغي. هذا تبغي دير جيل دوش بيان سور باش تمسح بالكون اي تو. بون درت لكم شامبوان. القاعه تاع الشامبوان كاين اللي غادي تدوش وكاين اللي ما تدوش، كل وحده والاخر كل وحده والاختيار تاعها. انا غير بغيت نديرها لكم في لاطروس. ستيك بيان سور، ها فوالا ستيك دونتيفريس اي بروسادون. ها فوالا عندنا ثاني لانجيت.
هذه تسحقيها بزاف. انا ديت اون بواط قعدت 2 جوغ تنصفت باسكو ديري بها كلشي، تمسحي بها لو لي اللي ترقدي فيه، تمسحي بها لا طاب دو نوي تاعك، تمسحي بها كلشي. ديودورون ها فوالا. بغيت نقول لكم ثاني واحد المعلومه ثاني مهمه، واحد الملاحظه. انا كي كنت اونسانت كنت ندير هاد اللوسيون ولا لويل كون فولي تاع موستيلا. هذا تاع انتي فيرجيتور، هذا تري افيكاس بور لي فيرجيتور، مليح بزاف. هذا عند تجربتي الشخصيه، مليح بزاف. دروك بغيت نوري لكم لا تروس دو ماكياج. بون لا تروس دو ماكياج ما نديروش فيها حاجه كبيره، نديرو حاجه خفيفه. بون عندنا مرايه سامبل هالا، بارفان بيان سور، ها فوالا لو بارفان. عندنا كراب ولا ستيك تاع الشعر. عندنا بلاش اللي تبغي دير باش تحمر خدودها. عندنا روج على لافغ ها فوالا. وعندنا ماسكارا تاع العينين غيسيل اللي هو الغيسيل. اللي تبغي دير كريون تاني حاجه خفيفه يعني ماشي حاجه كبيره، غير مهم باش ما تبانش صفرا نهار زياده سي تو. هذا تو سكي كونسيرن لا تروس تاع لا تروس دو تواليت تاع لا مامون. وننصح كل ام رايحه تزيد باش ما تبالغش في ما تكثرش، يعني لا بليبار يدو بزاف صوالح وفي لاخر ما يسحقوهمش ما يستعملوهمش. دروك ننتقلوا الى الحقيبه المخصصه بالبيبي. كيما راكم تشوفوا لو بيبي تاعنا درت له ان بتي ساك، ما كبرتش ها ولا لو ساك تاعنا. نبدا لكم لا تروس دو تواليت تاع لو بيبي. هالا كي راكم تشوفوا درت لها اون تروس. هذه بور اون في اللي عندها ان غارسون باينه دير موف ولا فير ولا بلو. بون درت اون بتيت سيرفييت هكا تبغي تمسح له. درت لوسيون بلس شامبوان اللي بغاو يدوشو له في لاكلينيك باسكو لي كلينيك كاين اللي بغاو يدوشو البيبي. درت لوت كولون بلس جيل دوش تاع البيبي كاين اللي يستعملوه في الدوش مشطه. بون بغيت نقول لكم ثاني على البيبرون تاع البيبي. شوفوا فاش درتها انا. هذه لا تروس تجي سبيسيالمون بور لو بيبرون، تجي في الصاك، تجي مع الصاك. انا بيرسونيلمون شريتها مع الصاك. هالا سي بلو براتيك سورتو اللي عندهم دي نوفو ني اللي قدير له بيبرون تاع الزداج دونك يتكسروا، ديريها له هذه في هاد لا تروس سي بلو براتيك. هالا دير فيها البيبرون تاع البيبي تاعنا. هالا عندنا اون اوتر تروس هالا جايه كاري، هذه تاني جاي مع لو ساك بيبي. درت فيها درت فيها هذه تاع الصابون غون. عندي تاني هذه جد مهمه باش تولفي البيبي تاعك سوسات، ماغري كو في لاكلينيك غادي تلقاهم دايرين دي كادر بلي ما ديرش سوسات اي تو، مي نو حنايا رانا عارفين في كاع لو موند يديروا البيبي تاعهم سوسات. هالا هاد لابواط ثاني سي بلو براتيك. هالا هكا باش تكون بروتيجي على لي ميكروب ايتو. هالا سوسات. بغيت نقول لكم ثاني على هذه السره بون سينتور تاع السره. هذه راهي ديجا اوتيليزي كيما راكم تشوفوا راني دايره فيها، راه فيها دول حمراء ما بغاش يطير. شوفوا تجيب سكراتش منا. ها هالا هذه تاع السره منا تجي خشينه هكا، تجي فيها حاجه ديرها في السره. هذه بغيت نوريها لكم ناكد لكم عليها باش تدوها معاكم باسكو غادي تسحقوها. بغيت نقول لكم ثاني تسحقوا سربيته كبيره. هالا درنا لو بيبي تاعنا سربيته صغيره وهذه سربيته كبيره، يبغوا يدوشوا له يمسحوا له ولا سينو كاع الا ما دوشتيلاش تسحقيها سرابيت غادي تسحقيهم بلوس لي لانجات. بغيت نوريكم دروك على القش كيفاش ديري له. بغيت نوريكم اون ايدي. هذا دون ان ساشي ترونسبارون
انايا بور موا ديت دو توني. شاك ساشي درت فيه لا توني بها بصوالحه، بها بلا كوشيتو. نوريكم بروميير ساشي درت فيه ان بوني كي راكم تشوفوا فيات غرانويير. هالا لا غرانويير، هالا كيما راكم تشوفوا. هادي بون هادي التيسو تاعها جاي ماشي حامي، ماشي قاطفه، ماشي باردون ماشي كوطون. هادي جايه تيسو تاعها يعني خفيف، تاع اما ربيع اما صيف، جاي مونشلون. عندنا تاني هذا اللي نقفل من التحت دومي مانش. عندنا تريكو مونشلون، ها فوالا به لي بوطون من الراول. ها فوالا عندنا السروال اللي فيه لاصقين فيه كي التقاشير من التحت، هاولين. وعندنا لاكوش تاعنا تاع لو بيبي تاعنا. نعم عندنا لي غون تاع اليدين، هاولين. وعندنا لي شوسيت اذا كنا في المشتى بيان سور غادي تلبس البيبي تاعك لي شوسيت فوق الغرانويير. هذا سي تو سكي كونسيرن لي فيتمون تاع البيبي اللي تديهم ملاح. بغيت نقول لكم ثاني اون ايدي، ثاني فكره تحقوها اون سي جامي. عندنا اون فيوز، هذه باردون، هذه سي اون فيوز تشعل في الليل اون سي جامي يكون كاين ها كما تشوفوا. دروك غير انا في الضو ما تبانش، في الظلمه تبان غايه. تدوها معاكم اون سي جامي بالتليفون تاعكم يطيح له لا شارج ولا تستعملوها تحقوها. بغيت نفكركم ثاني بالكارنيت سونتي اي ليفريت فامي، تدوهم معاكم في الساك تاع لا ماما، تدوه ديروهم في الجيب من الطرف، في الطرف تاع الجيب، يعني في الجيب البراني ديروا فيه لو كارنيت سونتي. ها فوالا مغلف بيان بروتيجي، ليفريت فامي بلوس شارجور ما تنسوهش باسكو تحقه لا ماما ايتو. ها هو لو شارجور اي سي تو. والان وصلنا مشاهدينا الكرام الى نهايه هذا الفيديو. ان شاء الله تكونوا استنفعتوا وديتوا افكار حول تحضير حقيبه الولاده. اللي عجبه الفيديو ما تنساش دير اعجاب باش يوصلك كل جديد وتحمسني، وتضغطوا على زر الاشتراك باش يوصلكم المزيد من الفيديوهات القادمه باذن الله.